الآن منبر المنهاج. منبر المنهاج منبر يقدم الخطب الجوامع والمواعظ اللوامع. منبر طالما بين الطريق عندما تدلهم الفتن، وأضاء السرج عندما تغشينا الظلل ظلمات بعضها فوق بعض. منبر لا يخشى في الله لومة لائم، لا يشغله ما يقال وما يفترى، ثابت لا يباع ولا يشترى، رقة في وعظ وشدة في حق، رجاء للهداية وإقامة للحجة. شعاره أد ما عليك ولا عليك، وحاله قل كلمتك وامضي، ويقينه إن الله يدافع عن الذين آمنوا. ومنبعه قال الله وقال رسوله صلى الله عليه وسلم. منبر المنهاج، خطب الشيخ الدكتور أبي عبد الله محمد بن سعيد رسلان حفظه الله. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو يتولى الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، فإن الدين الإسلامي يهدي للتي هي أقوم وأصلح، ويرشد العباد في عقائده وأخلاقه ومعاملاته وتوجيهاته وتأسيساته إلى ما ينفعهم في معاشهم ومعادهم، وبيان أنه لا سبيل إلى إصلاح شيء من أمور الخلق الإصلاح التام إلا به، وبيان أن جميع النظم المخالفة لدين الإسلام لا يستقيم بها دين ولا دنيا إلا إذا استمدت من تعاليم الدين. وهذا قد برهنت المحسوسات والتجارب على صدقه وصحته، كما دلت الشرائع والفطر والعقول السليمة على حقيقته. فإن الدين كله صلاح وإصلاح، وكله دفع للشرور والأضرار، وكله يدعو إلى الخير والهدى، ويحذر من الشر وأنواع الردى. وعند عرض بعض النماذج من تعليماته وتوجيهاته يظهر لكل عاقل منصف صحة هذا، وأن الخلق كلهم مضطرون إليه، وأنهم لا يستغنون عنه في حالة من أحوالهم، ذلك بأن الدنيا كلها قد جاشت بمشكلات الحياة، والبشر كلهم يتخبطون في دياجير الظلمات، فيهتدون من وجه واحد ويضلون من وجوه كثيرة، وقد يستقيم لهم أمر من بعض وجوهه ويقع الانحراف في بقية أنحائه. وهذا ناتج عن أحد أمرين: إما جهل بما دل عليه الدين وما أرشد إليه، وإما مكابرة وغي ومقاصد سيئة وأغراض فاسدة حالت بينهم وبين الصلاح الذي يعرفونه، كما هو الواقع كثيرا. الدين الإسلامي أخرج الخلق من ظلمات الكفر والظلم والعدوان وأصناف الشرور والظلمات إلى نور العلم والإيمان والهدى واليقين والعدل والرحمة وجميع الخيرات. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا، أي كلماته الدينية التي شرع بها الشرائع وسن الأحكام، وقد جعلها الله تامة من جميع الوجوه، لا خلل فيها ولا نقصان، صدقا في إخبارها عن الله وعن توحيده وجزائه وصدق رسله في أمور الغيب، وعدلا في أحكامها وأوامرها، فكلها عدل وإحسان وخيرات وصلاح وإصلاح، ونواهيها كلها في غاية الحكمة، تنهى عن الظلم والعدوان والأضرار المتنوعة. ومن أحسن من الله حكما لقوم يؤمنون. وهذا استفهام بمعنى النفي المتقرر حدوثه في العقول والفطر، فما أمر بشيء فقال العقل ليته نهى عنه، ولا نهى عن شيء فقال العقل ليته أمر به. لقد أباح هذا الدين كل طيب نافع، وحرم كل خبيث ضار. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. فهو الدين الذي يوجه العباد إلى كل أمر نافع لهم في دينهم ودنياهم، ويحذرهم عن كل أمر ضار في دينهم ومعاشهم، ويأمرهم عند اشتباه المصالح والمفاسد والمنافع والمضار بالمشاورة في استخراج ما ترجح مصلحته ودفع ما ترجح مفسدته. وهو الدين العظيم الشامل الذي أمر بالإيمان بكل كتاب أنزله الله وبكل رسول أرسله الله. فلذلك فادع واستقم كما أمرت، ولا تتبع أهواءهم، وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم، الله ربنا وربكم، لنا أعمالنا ولكم أعمالكم، لا حجة بيننا وبينكم، الله يجمع بيننا وإليه المصير. وهو الدين العظيم الذي شهد الرب العظيم بصحته وكماله، وشهد بذلك الكمل من الخلق وخلاصتهم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم، إن الدين عند الله الإسلام. وهو الدين الذي من اتصف به جمع الله له جمال الظاهر والباطن وكمال الأخلاق والأعمال. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. فلا أحسن ممن هو مخلص لله، محسن إلى عباد الله، مخلص لله، متبع لشريعة الله التي هي أحسن الشرائع وأعدل المناهج، فانصبغ قلبه بالإخلاص والتوحيد، واستقامت أخلاقه وأعماله على الهداية والتسديد، صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة، ونحن له عابدون. والدين الإسلامي هو الدين الذي فتح أهله القائمون به المتصفون بإرشاداته وتعاليمه القلوب بالعلم والإيمان، والأقطار بالعدل والرحمة والنصح لجميع أنواع الإنسان.
وهو الدين الذي أصلح الله به العقائد والأخلاق، وأصلح به الحياة الدنيا والآخرة، وألف به القلوب المشتتة والأهواء المتفرقة. وهو الدين العظيم المحكم غاية الإحكام في أخباره كلها وفي أحكامه جميعها، فما أخبر إلا بالصدق والحق، ولا حكم إلا بالحق والعدل، فلم يأت علم صحيح ينقض شيئا من أخباره، ولا حكم هو أحسن من أحكامه. أصوله وقواعده وأسسه تساير الزمان السابق واللاحق، فحيثما طبقت المعاملات المتنوعة بين الأفراد والجماعات في كل زمان ومكان على أصوله، تم بها القسط والعدل والرحمة والخير والإحسان، لأنها تنزيل من حكيم حميد، كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، حافظون لألفاظه عن الزيادة والنقص والتغيير، وحافظون لأحكامه عن الانحراف والنقص، بل هي في أعلى ما يكون من العدل والاستقامة والتيسير. وهو الدين العظيم الذي يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم، الصدق شعاره، والعدل مداره، والحق قوامه، والرحمة روحه وغايته، والخير قرينه، والصلاح والإصلاح جماله وأعماله، والهدى والرشد زاده. وهو الدين الذي جمع بين مطالب الروح والقلب والجسد، أمر الله به المؤمنين بما أمر المرسلين، بعبادته والعمل الصالح الذي يرتضيه، وبالأكل من الطيبات، واستخراج ما سخر الله لعباده في الحياة، فدفع القائمين به حقيقة إلى كل علو ورقي وتقدم صحيح. من عرف شيئا عن حقيقة وأوصاف هذا الدين عرف عظيم منة الله تعالى به على الخلق أجمعين، وأن من نبذه وقع في الباطل والضلال والخيبة والخسران. الله تعالى يعلم ما يصلح عليه الناس وما يصلح الناس، فشرع الله تعالى بحكمته للناس شرعا حكيما، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، لأنه من عند اللطيف الخبير. جاء النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الشرع الخاتم الحكيم، ليس فيه خلل وليست به ثغرة يمكن أن ينفذ إليها أحد بعقل أبدا فيستدرك عليها مستدرك بحال، لأنه شرع تام كامل، كما قال الله جل وعلا في محكم التنزيل: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. إن الشريعة مبناها وأساسها على الحكم ومصالح العباد في المعاش والمعاد، والشريعة عدل كلها، ورحمة كلها، ومصالح كلها، وحكمة كلها. فكل مسألة خرجت عن العدل إلى الجور، وعن الرحمة إلى ضدها، وعن المصلحة إلى المفسدة، وعن الحكمة إلى العبث، فليست من الشريعة، وإن أدخلت فيها بالتأويل. فالشريعة عدل الله بين عباده، ورحمته بين خلقه، وحكمته الدالة عليه وعلى صدق رسوله صلى الله عليه وسلم أتم دلالة وأصدقها، وهي نوره الذي به أبصر المبصرون، وهداه الذي به اهتدى المهتدون، وشفاؤه التام الذي به دواء كل عليل، وطريقه المستقيم الذي من استقام عليه فقد استقام على سواء السبيل. وكل خير في الوجود
فإنما هو مستفاد من الشريعة وحاصل بها، وكل نقص في الوجود فسببه من إضاعتها وتضييعها. إن رسالة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم رسالة عالمية، رسالته إلى العالم كله، إلى البشرية كلها، كما حدد إطارها العالمي إلى العالم كله وإلى البشرية جميعها الله عز وجل، وذلك في صريح النص القرآني في مثل قوله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، ونزولا على مقتضيات الرسالة التي كلفه الله أن يؤديها إلى البشر جميعا، قام محمد صلى الله عليه وسلم بتبليغ هذه الرسالة إلى كل إنسان، إلى كل البشر، بصرف النظر عن الجنس أو الطبقة أو العقيدة. لقد رحب بهم جميعا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في دين الإسلام العظيم، أن يدخلوه مؤمنين به مصدقين بمن أنزله على من أنزله دون أدنى تمييز، ولم يكن لديه صلى الله عليه وآله وسلم أي ميل إلى أو أي فكرة عن تقسيم الناس. لقد كان محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم رحمة لكل البشر في العالم كله، كما أشار إلى ذلك القرآن المجيد: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وهو صلى الله عليه وسلم لم يحد عن هذه الرسالة منذ بدء بعثته إلى يوم وفاته، وفي أواخر سني عمره المبارك صلى الله عليه وسلم يستعرض ما مضى من حياته وفي حياته من مصاعب وأخطار تكللت في النهاية بالنجاح غير المسبوق في أي زمان وفي أي مكان. ويذكره الله تعالى بهذه الحقيقة في قوله جل وعلا: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. خلق الله الإنسان وجعله عالما مشتركا بين طبيعتين مختلفتين، إحداهما روحانية والأخرى مادية، فالأولى تنزع به إلى الترفع عن عالم المادة والتنزه عن التورط في تبعاتها والعروج بالذات المجردة إلى عالمها والتبحر في المعارف الخاصة بها، والثانية تدفعه للتبسط في شهواتها والتوسع في توفية حاجاتها والاشتغال بالماديات لاكتناه مكنوناتها واستخراج خيراتها والتوفر على العلوم الطبيعية لاستخدام وسائلها في تيسير الحياة وتخفيف متاعبها. فهاتان الغريزتان تساعدان على بقاء الشخصية الإنسانية وتكميلها وإعدادها للخلافة في الأرض. فالأرض ليست بعالم روحاني محض حتى يمكن أن يعاش عليها بميول روحانية محضة، والإنسان ليس بروح مجردة عن المادة حتى يمكنه أن يقاطع المادة بدافع من طبيعته، ولكنه مضطر لأن يصيب من تلك المادة لحفظ وجوده في هذا العالم. ولو ترك الإنسان على سجيته لما تغلبت إحدى الغريزتين على الأخرى، بل كانتا تتفقان وتتعاونان على أداء حياتهما المشتركة. ولكن القادة الذين يتنازعون السلطان عليه كثيرا ما استغلوا ناحيته الروحانية لإخضاعه إلى إرادتهم، فبالغوا في صرفه عن العمل لدنياه وتحبيب الزهد إلى نفسه، فأنجحوا في تسخير مئات الملايين من الناس لتعاليمهم، فبقوا في حالة تحجر قرونا طويلة. فهذه أوروبا التي تفتننا اليوم علومها وفنونها وصنائعها بقيت أكثر من 1000 سنة تحت سلطان الآخذين بمخنقها
من هذه الناحية تخوض في ظلام حالك، ولم تنجب طوال تلك المدة عالما واحدا، حتى بعث الله المسلمين فجاسوا خلال ديارها، فكان اختلاطهم بهم سببا في شعورهم بتأخرهم، فهبوا يطلبون الخلاص مما هم فيه، وجاهدوا له قرونا متوالية حتى وصلوا إلى غايتهم بعد بذل تضحيات هائلة. وهذه مئات الملايين من النفوس تغص بهم ممالك قد لبثت ألوفا من السنين، مقيدة العقول والنفوس، لا يسمح لها أن ترى أو تسمع إلا بما يأذن به قادتهم المتسلطون عليهم. فلم تبرح هذه الملايين مكانها الذي أوجدتها المقادير فيه، حتى إذا حول إليهم المستعمرون وجوههم لم يصادفوا هنالك إلا هياكل بشرية لا تغني عن أنفسها شيئا. وفي آسيا مهد الحضارة عاشت ألوفا من السنين ترسف في قيود تعاليم يدعى أنها روحانية، إلى ما بعد منتصف القرن ال19 حتى أيقظتها القوارع العالمية، وقد بلغ من عسف المسيطرين عليها من الناحية الروحية أن إحدى الحكومات لما مدت خطا حديديا في بلادها تقريبا ما بين أطراف مملكتها الشاسعة، ثار عليها حفظة التعاليم الروحانية وطلبوا إليها خلع تلك القضبان الحديدية بحجة أن سير القطر عليها يزعج أرواح الموتى المدفونين بالقرب من طريقها، فاضطرت الحكومة لخلعها مشايعة للمتحكمين في عقول رعيتها. وكان من لوازم هذه القوامة الروحية المزعومة السيطرة على ثمرات العقول ومقررات العلوم، فكان لا يسمح لصاحب عقل أن يرى رأيا أو يضع نظرية تخالف ما يدين به أولئك القوام مما ورثوه عن قدمائهم أو استحدثوه بآرائهم، فإن اجترأ مجترئ على عدم الاعتداء بهذا الحشو الرث من بضاعتهم فأتى بما يناقضه صراحة أو من طريق اللزوم، حاسبوه عليه حسابا عسيرا وحكموا عليه بعقوبة أقلها السجن المؤبد أو النفي، وكثيرا ما كانت تنتهي المحاكمة بالحكم عليه بالقتل أو بالإحراق أو بربط أطرافه الأربعة في عددها من الخيول الفارهة، ثم إلهابها بالسياط لتذهب هائمة إلى كل وجه فتمزقه تمزيقا مريعا. هذا الطغيان المصطبغ بصبغة روحانية زائفة كان ديدن المتحكمين في أديان البشر عشرات من القرون، وكان من آثاره أن حبس النظر والتفكير في دائرة ضيقة لا يتعداها وهي الهياكل والمعابد، فكان من نتيجة ذلك أن صبغت ثمرات النظر والتفكير وصبت في قوالب دينية محاطة بغلف من الأساطير، وتركت العامة في دياجير الجهل والعماية يقلدون ساداتهم تقليدا ساذجا كأنهم لم يخلقوا لأنفسهم ولكنهم خلقوا للآخذين بأكظامهم والمستولين على إراداتهم. من هنا تولد شعور عند هذه الأمة بأن الدين عدو العقل وأصوله مناقضة لمقررات العلم، وكان كلما اشتد مغتصب السلطان الروحي في عنتهم ازداد هذا الشعور قوة حتى صار عقيدة راسخة وأكسبها رسوخا ما كان يصبه أولئك القادة على العلوم والعلماء من اللعنات. في كل مناسبة من المناسبات جاء الإسلام والعالم كله يقاسي من هول هذا الدور ما يقاصيه القاصر من عسف قيمه القاهر، فكان بحكم تأسسه على العقل والنظر والفكر وابتنائه على عدم التقليد وحثه على التقاط الحكمة حيث كانت ومن أي وعاء خرجت وإطلاقه الحرية للاستنباط والاستبصار للمتأهلين لهذه المنزلة، كان بحكم هذا كله
كاشفا لهذه الغمة الناشرة سدفها على الأمم، فتآخت مطالب الروح ومطالب العقل لأول مرة في تاريخ البشر، وجاءت تعاليم الإسلام كلها مطبوعة بطابع هذا التآخي حتى في أقصى مراتب الرفعة الروحانية وأبعد غايات الاشتغالات المادية. فكان الزاهد في متع الحياة الدنيا المتفرغ لنيل الدرجات الروحية العليا يجد الجاد في العلوم الطبيعية والعامل على الترقيات الصورية أخا يعمل من ناحيته في سبيل الله، فيدعو له بالتأييد والتوفيق ولعمله بالنفع والذيوع. إن الجمع بين هذين الطرفين يظهر محيرا للعقل عند من لا يعرف الحكمة التي بني عليها هذا الدين والأصول العالية التي يقوم عليها. فالإسلام لم يحصر الرقي الروحاني في أعمال العبادة، ولكنه عممه في جميع الأعمال المعنوية والصورية، بل رفع الأعمال التي يتعدى نفعها إلى المجتمع فوق الأعمال التي تقصر فوائدها على العامل وحده. فالذي يعمل لإحقاق الحق وإزهاق الباطل، وللتبحر في علم يستفيد منه ويفيد غيره، والابتكار وسائل يدفع بها عن الناس ويلات الحاجة، أو يسهل لهم بها وجوه التوقي من الأمراض الفتاكة، أو ييسر بها عليهم طلاب العلوم النافعة لمعاشهم ومعادهم، أو يكشف لهم أسرار علم يعينهم على الاطلاع بالخلافة في الأرض. إن الذي يعمل لشيء من هذا كان يعتبر في شرعة الإسلام مجاهدا في الله حق جهاده، ومتقربا إلى حضرته بأفضل ضروب العبادة. على هذا الوجه فهم المسلمون الأولون مرامي الإسلام، فإنهم بعد أن تم تبليغ هذا الدين وانتقل النبي صلى الله عليه وسلم إلى الرفيق الأعلى، عكف بعضهم على تدارس كتاب الله، وبعضهم على نشر سنة رسول الله، وآخرون على جمع اللغة، ورجال على تعميم الدعوة الإسلامية في الأرض، وجماعة على التخصص في بعض فروع العلوم، وأفراد على السياحة لضبط تخطيط البلدان وتواريخ الأمم إلى غير ذلك. فكان أثر هذا كله قيام دولة تمثل مدنية فاضلة آخذ بين الدين والعقل، ووحدت بين النزعات المختلفة لمصلحة الفرد والجماعة، فمدت